اليوم غنتكلموا على موضوع اللي ما كاينش اللي ما كتلقاش كيتكلم عليه. كلشي كتسمعو كيقول لك بغيتي تضعف دير الريجيم متقطع او الصيام المتقطع، بغيتي تلقى الصحه ديالك دير صيام متقطع، عندك شي ايفينمون او شي حاجه عمل صيام متقطع. ولكن ما كنعرفوش واش عاملينه بصح بطريقه اللي هي جيده وصحيه او لا، ولا فقط كيكفي انني ناكل اللي بغيت وواحد الساعات ديال الصيام هي اللي نبدا فيها. وما كنعرفوش كانسان يلاه بادي شحال بعد المده ديال الصيام اللي خاصها يصوم، وشحال المده ديال الاكل اللي خاصها ياكل، واشنو خاصنا ناكلو. نعم. هذا هو الاساس. يلا اليوم معاك نعرفوا كل هاد لي ديتاي. بطبيعه الحال مرحبا بكل المستمعين والمستمعات اللي يقدروا يتواصلوا معنا دائما. رقمنا راه الاشاره اللي هو 0522 36 0536. كيف يمكن لكم تواصلوا معنا من خلال الصفحه الرسميه شاد اف ام. على بركه الله. ان شاء الله. يلا شنو بعد الصيام المتقطع؟ شنو فين كنصنفوه؟ اشنو هو الصيام المتقطع؟ الصيام المتقطع الي تري على مود، يعني بداو كيسمعوا به الناس بزاف، داكور. ولكن كاينين بزاف ديال المغالطات عليه. اول حاجه هو واحد النظام اللي عنده بزاف ديال الدراسات اللي اكدوا الفوائد ديالو، اللي اكدوا لي زوبجيكتيف ديالو وعلاش كنديرو. دونك اول حاجه خصني نعرف بعدا علاش غندير هذا الصيام المتقطع، داكوغ. بما ان كندويو اليوم على لو لايف ستايل، يعني على واحد الطريقه ديال العيش، اشنو خصنا نديرو شنو ما خصناش نديرو. دونك اول حاجه خصني نعرف شنو هو لوبجيكتيف ديالي. واش عندي لوبجيكتيف ديال فقدان الوزن اولا، ولا عندي لوبجيكتيف هو انني باغ اكزومبل عندي المشاكل ديال الهضم، داكوغ، ولا بغيت عندي مشاكل ديال الالتهاب باغ اكزومبل في الجسم. دونك خصني نعرف شنو هما لي زوبجيكتيف ديالي. ولا باغ اكزومبل عندي كنعاني من داء السكري، داكوغ، ماشي انسولينو ديبوندون، يعني لو تيب 2. خصني نعرف شنو هو المشكل اللي عندي باش نعرف نقدر نطبق الصيام المتقطع بالطريقه اللي غادي، والطريقه صحيه، الطريقه اللي غادي تنفعني. فوالا. دونك اول حاجه الصيام المتقطع اي واحد يقدر يستعملو بيان سور، صوف الناس اللي قاعده عامه. هذا التحضير نديروه من الاول، داكوغ. نساء الحوامل، نساء اللي كترضع، الناس اللي عندهم السكري اللي كيدقوا الانسولين، داكوغ. الناس اللي كياخذوا بعض الادويه خصهم ياكلوا ليها تو طولون دو لا جورني، هذا بعد وقت معين خاصهم ياكلوا فيها. فوالا. دونك هاد الناس كاملين، اي واحد شك ولا عنده شي مرض من الاحسن يستشر مع الطبيب ديالو، عاد يقدر يدير الصيام المتقطع. بالنسبه للناس الاخرين وي، دونك اون بو بروندر اون كونسيديراسيون هاد لي كونساي اللي غادي نقولوا، هاد الطريقه اللي غادي نهضروا معاها. وبيان سور نسيت الاطفال و لي زادوليسون. علاش؟ لان تيكونوا في فتره النمو، دونك ما تنخصناش نقصوا لهم الماكله. فوالا. دونك حيت كاينين هنا ساره، كاين بزاف الامهات اللي عندهم وليداتهم اللي ربما لان كانت واحد القصه ديال اننا جالسين ما كاين رياضه، اللي الانسان كياكل وكيتكا وينعس، خاصه في القصه ديال الكونفينمون، سيرتو الوليدات اللي كيقراو. فكاين لي وليدات اللي تزادوا في الوزن، فولينا تنشوفوا امهات تيقول لك اجي نقصوا لهم لي غوبا او لا نصوموهم شويه. الوغ لا، هذا غلط، داكوغ. لي زونفون لو كور ديالهم الي اون بلان كرواسونس، خصني نعطي جميع. بالعكس راه الدراري ملي كيكونوا تيكبروا تياكلوا اكثر، خصهم ياكلوا بطريقه صحيه اي نون با ياكلوا قل. هنا اون بارل دو لا كاليتي ديال لي زاليمون اللي تياخذوهم. ما خصناش ناكلوا، عرفتي الدراري الصغار دابا ولا لي زادوليسون كلشي ما كاين غير لي فاست فود، ماكله في الزنقه، الحلويات بزاف تو سا. دونك نو، هنا كنلعبوا على لا كاليتي ديال الماكله. بالنسبه للصيام المتقطع نو، il est préférable انه با عند دي زونفون، با عند لي زادوليسون. اي بيان سور خصني تنستشر مع الاخصائي. فوالا تري بيان. دونك بالنسبه لو لايف ستايل، دونك اول حاجه قلناها خصنا نشوف شنو هما لي زوبجيكتيف ديالي. هذه هي اول حاجه. دونك اول حاجه حنا شفناها بعدا معاك هو شكون الناس اللي يقدروا يعملوا الصيام المتقطع، والناس اللي ما يقدروش، والفئات العمريه ايضا. هما ماشي ما يقدروش، ما خاصهم استشاره، ماشي منهم الدوات ديالهم. واحد الفئه نسيتها باردون كي تري امبورطونط، هما الناس اللي عندهم دي تروبل دو كومبورتمون اليمونتير، يعني الناس اللي كيعانيو من مشاكل ديال التغذيه، ولكن المشكل الاساسي مشكل نفسي، باغ اكزومبل انوركسي، ولا الناس اللي عندهم هادشي كامل. دونك حتى هما قبل ما نقطع الماكله ولا ندير ان ريجيم، من الاحسن نشوف طبيب اخصائي في امراض النفسيه اللي يقدر يعاونني، هو الاساس ديال المشكل اللي عندي. ممتاز. هكا باش ما توليش وتعطيش الامور بشكل اللي هو عكسي. فوالا.
الصيام المتقطع ساره الا بغينا نعرفوا على المده قبل الفوائد، المده شحال الانسان باش هكا حتى الانسان اللي غيبغي يعملو يعرف شحال غيصوم بعدا. دونك علاش شنو هو لوبجيكتيف ديالي؟ باش نعرف شنو هو لوبجيكتيف ديالي خصني نعرف هذا الصيام المتقطع فاش يقدر يعاونني. ممتاز. دونك انا بالنسبه لشحال خصني ندير، خصني نعرف لاش بعدا غنديرو. ممتاز. فوالا باسكو الطريقه باش غنديرو ديبوند د لوبجيكتيف لاش غادي نديرو. دونك نعرفوا بعدا شنو هما لاش كيصلح هذا الصيام المتقطع، باش كل واحد فينا اللي باغي يديرو ولا يقدر يدير هذا الصيام المتقطع باش يعرف لوبجيكتيف ديالو. فوالا دونك اول حاجه هاد الفوائد كامله اللي غادي نتكلموا عليها فوائد اللي هي بروفي ساينتيفيكمون بدي زارتيكل، يعني دراسات داروا في الجامعات في لي زوبيتو. هادشي يعني ماشي سي با ان ستيل، فوالا سي با ماشي نمط حياه فقط، ولكن نعم هما دراسات. نعم هما دراسات. دونك اول حاجه ندويو على الفوائد ديالو بيان سور الفائده اللي معروفه بزاف هي فقدان الوزن، ولكن ماشي هي الفائده الوحيده اللي كاينين بزاف ديال الفوائد اللي مهمين بزاف للصحه ديال الواحد. اول حاجه باغ اكزومبل نتكلموا عليها بالنسبه للناس اللي عندهم داء السكري من نوع 2، داكور لي ديابيتيك دو تيب 2، يعني كتكون عندهم واحد لا ريزيستانس ديال الهرمون ديال الانسولين. داكور هاد لا ريزيستانس ديال الهرمون ديال الانسولين كنقدروا نقصوا منها ونقصوا من لو طو دانسولين ونقصوا من لو طو ديال السكر اللي كاين في الدم بالصيام المتقطع. داكور كاينين حالات اللي هادو الناس اللي كياخذوا الفانيد ما كيبقاوش ياخذوا الفانيد، الخزان كيرجع نورمال، لو طو ديال السكر كيرجع نورمال غيان كو بالصيام المتقطع. هادو حالات يعني كنشوفهم حتى انا اون كونسلطاسيون. داكور هذه اول حاجه. هذا هو التخصص هو تاعك باش ما نكونوش كنتكلموا هكا في الهواء، راه التخصص ديالك. نعم كاينين بعض الحالات اللي باغ اكزومبل كيكون واحد لو بروفيل شويه باين، باغ اكزومبل كتكون السمنه، داكور كيكون لا سيدونتاريتي، يعني ما كيمارسوش الرياضه، كياكلوا بواحد الطريقه اللي هي غالطه بزاف، عام على عام كيتزاد الوزن، كيوليو كيعانيو من السمنه. هاد السمنه راه مشكل كبير، داكور دونك كتعرض للسكري، المشاكل ديال الضغط ديال الدم اي تو سا. دونك هادشي تنحاولوا نحيدوه، تنرجعوا لواحد النمط ديال الحياه صحيح. اي دونك ملي تنرجعوا لهاد النمط ديال الحياه صحيح تيهبط لو طو السكر في الدم وتيهبط الخزان، وافيكتيفمون الناس كتقدر ما تبقاش تاخذ الدو، كتكمل الحياه ديالها عاديه، ولكن بهذا الاسلوب ديال الحياه اللي جديد. اول شيء بهذا الاسلوب ديال الحياه الجديد، ثاني شيء بان الانسان فعلا يمشي يعبر السكر ديالو، هاد الامور كلها ويعرف شنو عنده. ثالث شيء انه فعلا يمشي عند مختص اللي فعلا يقدر انه يعاون، يمد له يد المساعده بدايه باش انه يمشي مع هذا النمط. ماشي الانسان يسمع لا انني ما نقدرش نبدا ناخذ عود الفانيد او لا، هذا يمشي يبدا يصوم ويبدا هذا. لا راه خاص المشاورات والمشاورات باش نكونوا واضحين. الوغ ثاني حاجه الناس اللي كيعانيو من التهابات في الجسم، داكور اي التهاب، باغ اكزومبل كاينين ناس بزاف اللي عندهم التهابات في المفاصل، داكور الناس اللي عندهم التهابات في الجهاز الهضمي ديالهم. دونك بالصيام المتقطع تينقصوا كاع لي ماركور د لانفلاماسيون، يعني جميع لي ماركور اللي عندنا ديال الالتهاب في الجسم كينقصوا بالصيام المتقطع، وكاين تحسين كبير في لي دولور في الحركه كل نهار، ولا باغ اكزومبل في الجهاز الهضمي الناس اللي كيكون عندهم لانفلاماسيون بزاف، ولا الناس اللي عندهم داك الكولون العصبي كيولي الجهاز الهضمي ديالهم كيتحسن بزاف وبزاف بهذا النظام ديال الصيام المتقطع. ممتاز. دونك حنا شفنا لحد الان تقريبا هما بزاف الفوائد، ولكن جوج الفوائد كبار. وي كبار، وكاينه واحد الفائده كبيره اللي هي نقدر نقول لك انها معجزه. دونك اشنا هي ان ملي كنديروا الصيام المتقطع الجسم كيولي ياكل دوك الخلايا اللي فيهم بعض الخلل. دونك الا عندنا واحد الخليه فيها واحد الخلل صغير، وغالبا هاد الخلايا هي اللي كتحول وكتولي سرطان من بعد. بالصيام المتقطع الجسم كيقدر يقضي على دوك الخلايا، كيعرفهم انهم راه ما صالحينش وكيحيدهم. اي دونك بهذا الصيام المتقطع كنقدروا اننا نحميو الجسم ديالنا من بزاف ديال الامراض الخطيره ومنها مرض السرطان. جميل. ملي تكلمتي على معجزه صافي حنا كنقولوا زعما المعجزات ولا، ولكن هذه حاجه طبيه اللي ربما انتم شبهتوها لانها فعلا لقيتوا ان ربما دراسه لقيتوا بالتجربه من خلال بزاف ديال الناس كيمروا معكم ساره انك فعلا كتقدر تقضي. وديما تيقولها حتى المختصين، لا الاطباء مختصين التغذيه، لا لي كوتش سبورتيف، كلشي كيقول لك كثير غذاؤك دواؤك، يعني ان في الماكله ديالك والطريقه ديالك والنمط الحياه ديالك راه كيقدر يحميك من الاورام السرطانيه، من بزاف ديال الامراض ديال العصر اللي هي التوتر، التونسيون، السكري.
اللي كيجيو فريمون كيجيو كيديكلونشاو بالعصبيه وبزاف ديال الحاجات. حيتاش ملي كنجيو كنشوفوا شنو هما النمط الغذائي اللي كانوا الناس متبعينه هذه اعوام سنين واعوام، كتلقاي ان ما كانش الماكله بزاف، ولكن بحكم التغيير اللي كيوقع في العالم اون جينيرال كنشوفوا ان امراض السمنه كتزاد، ان امراض السكري كتزاد. وهذا الشيء علاش؟ لان تغيير النمط ديال الماكله ديالنا تو سامبلومون. الناس شحال هذه فاش ما كانوش كياكلوا بزاف كياكلوا بالوقت وكياكلوا مواد طبيعيه اللي هي اني با ترانسفورمي، ما كانوش هاد الامراض بزاف. جميل.